ليالي الزهر من ليالي العشر الأواخر من رمضان، تلك العشر المباركة التي جاءت النصوص في بيان فضلها ومكانتها. وكان من هدي النبي صلى الله عليه وسلم الاجتهاد فيها بالعبادة، كما في الصحيحين من حديث عائشة رضي الله عنها أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يجتهد في العشر الأواخر من رمضان ما لا يجتهد في غيره. وفي الصحيحين أيضا عنها رضي الله عنها أنه كان عليه الصلاة والسلام إذا دخلت العشر أحيا ليلة وأيقظ أهله وشد المئزر بأبي هو وأمي عليه الصلاة والسلام. فحري بنا أن نقتدي به صلى الله عليه وسلم، وقد قال الله عز وجل: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة